وكده خلاص خلصنا العصبان بتاعنا وبألف هنا وشفا. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. اهلا بيكم مع نونا. النهارده مع بعض هنعمل مع بعض العصبان. عصبان الشمبري احلى عصبان ممكن تعمليه. غسلناه بالملح والخل، غسلناه غسله حلوه قوي وهنبتدي نحشيه. ويلا نشوف بقى الخلطه بتاعتنا هنعمل ايه. عندنا بقى الرز، هنحط عليه طماطم بتاعتنا، هنحط معلقه توم. بصوا بقى عندنا الخضره عباره عن ايه؟ كزبره، بقدونس، شبت، ودول اساسي في المحشي، انا ما بتنزلش عنهم. اي محشي لازم تلاقي معايا كزبره وشبت وبقدونس اهو مع بعض. ومعانا البصل اهو. معانا بقى ايه؟ التوابل بتاعه المحشي اللي هو ملح، شطه، بهارات لحمه وكمون. معلقه بقى صلصه حلوه كده اهو. ومعانا كمان نقطه زيت، نحط كده نقطه زيت عليه ونقلب بقى كل المكونات بتاعتنا دي كده مع بعضها. هنبتدي بقى نمسك العصبان بتاعنا ونحشيه اهو. هنفتح طبعا العصبان الشمبري سهل جدا اهو اهو، شايفين اهو. ونشتغل بقى على كده، نسلك كده بايدينا اهو. بصوا نقلب كده من الجنب التاني ونعبي اهو صبع واحد اهو كده. خلاص عبيناه كويس، نسويه بقى اهو كده عشان الرز ده طبعا هيتنفخ في النار لما ننزله الميه علشان العصبان بتاعنا ما يطرشاش اهو. هناخد واحده تانية هنفتحها اهو وبصبع واحد اهو. بصوا سهل خالص مفيهوش اي حاجه عشان العصبان الشمبري اصله بيبقى كبير مش زي الضاني. كده خلاص خلصنا كل المحشي، حشيناه كل العصبان خلاص اهو اتحشى. وحطينا ميه على النار، حطينا فيها بصلايه، حطينا فيها طماطميه، وهننزل بالعصبان بتاعنا. بسم الله. كده خلاص نزلناه كله اهو في الحله. هنسيبه بقى لما يستوي كويس ونرجع له تاني. غطي عليه. كده خلاص العصبان بتاعنا خلص. هنطلعه بقى، نحطه كده في مصفى عشان نصفي الشوربه علشان نبتدي نقليه. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بصوا اهو. سخنا الطاسه وهننزل بقى بالعصبان بتاعنا اهو. يلا هيطرطش شويه بس ايه، ناخد بالنا منه كده. حاجه جميله. بصوا بسم الله ما شاء الله. وهو كده خلاص نطلع بقى. بسم الله ما شاء الله اهو. ونقلي بقى غيره. كده خلاص خلصنا العصبان بتاعنا وبألف هنا وشفا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة. اشوفكم على خير. سلام.